اهلا بيكم، ازيكم يا شباب؟ انا علي السعيد، وفي الحلقه دي هنكمل مع بعض الديزاين ده. اوكي، احنا كنا وقفنا امبارح عند الجزء ده، خلصناه وهنبدا من اول الجزء ده زي ما انتم شايفين. فخلينا نشوف الجزء ده ممكن يتعمل ازاي. هنفتح ال HTML وهنروح هنعمل سيكشن جديد. هنديله برضو كلاس، هنسمي الكلاس دوت ديزاين، وهنعمل جواه div. الديف ده هنديله برضو كلاس، او ممكن نخليه من غير. اوكي، وخلينا نبدأ نحط العناصر اللي جوه الديف ده. اول حاجة طبعا موجودة هي اللوجو اللي بيعبر عن الديف ده. فطبعا انا جبت الصور موجودة هنا هي كلها. اول صورة هي عبارة عن HTML.png. اوكي، وتحتها موجود H4. شوفوا مكتوب ايه بالظبط، HTML5 ماركر، كنترول سي، نيجي هنا كنترول بي، وطبعا موجود تحته باراجراف. برضه هناخد نفس النص اللي موجود، او ممكن تحط اي نص انت عايزه. كنترول سي، هنيجي هنا كنترول بي. زي ما انتم شايفين كده، لو ملاحظين النمط هو نفس النمط متكرر، فما احناش بحاجه ان احنا نكتب الكلام ده مره ثانيه. احنا ممكن ببساطه كده خالص نعمل كنترول سي، ننسخ الكلام ده وننزل تحت كنترول بي مرة تانية. هنغير بقى بس الاسامي بتاع الصور والهيدنجز اللي بتعبر عن السكشنز دي. هنا الاسم CSS.png، وهنا graphic.png. اوكي، وهنشوف ال H4 ده عبارة عن ايه. CSS3 styling. اوكي، نيجي هنا نحط الكلمة، وهنا برضو graphic design، وهنيجي نحط ال H4 ده graphic design، وهنروح نبص على النتيجة. هتلاقي النتيجة جاية بالمنظر ده كده. طبعا أول حاجة عايزين نصغر حجم الصور دي شوية. هنروح على CSS، نعمل image، ونديها width وليكن 100 بكسل بس كده، شكلها لطيف. عايزينهم بقى يجوا جنب بعض برضه بالطريقة اللي احنا اتعلمنا بيها امبارح. هنعمل للسكشن كله، السكشن ده اللي هو الجديد كله اللي احنا ادينا له كلاس ديزاين، هنقول له ديسبلاي فليكس علشان يفليكس العناصر اللي هي الموجودة جواه. ديسبلاي فليكس بالطريقة دي. تيجي هنا تشوف هتلاقي ظهر بالمنظر ده. طبعا لسه محتاجين نظبطه. أول حاجة هو محتاج بادنج زي ما انتم شايفين هنا كده، في بادنج موجود. هنديله بادنج وليكن 20 بكسل، 20 بكسل بالطريقة دي. بعدين عايزين نعمل له تكست الاين سنتر، عايزين نسنتره تكست الاين سنتر بالطريقة دي. بعدين عايزين بادنج بين العناصر نفسها. كل عنصر من العناصر دي محتاج بادنج زي هنا كده بين كل عنصر والتاني. فهنيجي هنقول له ديزاين الديف بقى نفسه اللي جوه الكلاس ده، وهنقول له بادنج برضو نخليه وليكن برضو 20 بيكسل بالطريقة دي. اوكي، بعدين محتاجين النص ده العنوان يبعد شوية عن الصورة وعن الباراجراف اللي تحت زي ما انتم شايفين هنا كده. فبرضو بكل بساطة هنيجي وهنقول H4
وهنديله بادنج وليكن 20 بكسل برضه، خليها نفس 20 بكسل. اوكي، بالطريقة دي نبقى احنا عملنا الجزء ده. خلينا نغير الفونت علشان يبقى ماشي بنفس الفونت اللي احنا شغالين بيه. نروح على السكشن نفسه وهنديله فونت فاميلي، ممكن تعمل اف فونت فاميلي وبنختار سانس سيرف الفونت اللي احنا شغالين بيه. تمام. عايزين نديله باك جراوند كلر يكون لونها لايت جراي. باك جراوند كلر. اوكي، بالطريقه دي حطينا له الباك جراوند كلر. بكل بساطه شايف ان الموضوع مش معقد ابدا، الطريقه سهله باذن الله، واي حد مهما كان مستواه هيقدر يطبق معانا بسهوله ان شاء الله. باقي دلوقتي ان احنا نعمل الفوتو. اوكي، هنروح على ال HTML مره ثانيه وهنعمل فوتر، وهنعمل باراجراف جوه الفوتر، وهناخد النص اللي موجود جوه Acme ديزاين كوبرايت كنترول سي، هنيجي هنا كنترول بي. زي ما انتم شايفين ممكن العلامه دي انت لو انت حابب تعرف هي بتتعمل ازاي ببساطه شديده هتدوس على شيفت ورقم 6 عندك في الكيبورد، هيعمل لك العلامه دي علامه ان، وهتكتب كوبي وبعدها سيمي كولن زي ما انت شايف كده، وتروح تبص على النتيجه اللي هي ظهرت معاك علامه الكوبي رايتس بالطريقه دي. اوكي، الطريقه سهله يعني وبسيطه. هنروح على ال CSS وهنعمل فوتر وهنديله برضه هايت نفس الهايت اللي احنا شغالين بيه 150 بكسل. باك جراوند كلر هنخليه برضه اللون الاورنج اللي احنا شغالين بيه، والكلر يكون وايت. الكلر وايت. تكست الاين سنتر. تكست الاين سنتر. اوكي، زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. محتاجين نكبر برضه الفونت شويه ونغيره. فونت سايز هنخليه 20 بكسل. فونت فاميلي سانس سيرف بالطريقه دي. باقي اخر حاجه دلوقتي ان احنا نخليه في نص البوزيشن ده، فهنعمل له فوتر باراجراف. فوتر باراجراف وهنقول له بادنج توب. بادنج توب وليكن 75 بكسل. هنروح نشوف، هتلاقي بالطريقه دي الموضوع اتسنتر معاك، وبكده نكون خلصنا الواجهه بتاعت الموقع ده. زي ما انتم شايفين لو انت رحت هنا لو دوسنا على about هيوجهك مباشرة على الصفحة دي. فببساطة شديدة انت زي ما انت شايف كده، لو انت ملاحظ النمط الهيدر والجزء ده هو نفس الهيدر والجزء اللي تحته. اوكي، فانت ببساطة شديدة خلينا نعمل الجزء ده. هنروح على الهوم، هنعمل صفحة تانية هنسميها about.html. اوكي، وهنيجي هنا على ال HTML وهناخد الجزء الاول كله لحد الهيدر. كنترول سي، وهنيجي في الاباوت ونقول له كنترول بي، وهنروح نبص على النتيجه. هنروح على اباوت. هنغير بقى الشباك ده، مش محتاجينه في حاجه دلوقتي، احنا محتاجينه يكون هيودي على صفحه الهوم اللي احنا مسمينها هنا index.html، وهنا صفحة الاباوت هتودي على صفحة about.html. وهنيجي هنا هوم برضو هنخليها index، وهنا الاباوت هنخليها about.html، ونروح نبص على النتيجة.
هنا الهوم وهنا الاباوت. خد معانا الهيدر زي ما هو بالظبط، لكن لو انت ملاحظ هنا واحنا واقفين على الهوم هي اللي لونها اورنج، لما بنيجي على اباوت هي اللي لونها بيتحول اورنج. فعلشان نفعل الخاصيه دي فاحنا هنشيل الكلاس بتاع الكلر ده في صفحه الاباوت من هنا كنترول اكس ونحطه للصفحه بتاعت الهوم كنترول بي، وهنيجي هنا ونقول له ريفريش علشان نتاكد ان كل حاجه شغاله تمام. وهنيجي كده نبص نلاقي الافكت اتفعل على الاباوت وعلى الهوم، اباوت هوم اباوت، وهكذا الدنيا شغاله معايا كويس جدا. راح الموقع الاصلي تلاقي في صفحه الاباوت موجود على طول الجزء ده، فانت برضو ممكن تاخده زي ما هو بالظبط. تروح على index.html وهتاخد السكشن اللي هو بتاع الفورم. اوكي، كنترول سي وهتروح على اباوت تحت الهيدر هتقول له كنترول بي. اوكي، وهتلاقي كل حاجة اتفعلت بمنتهى البساطة زي ما انت شايف كده. تمام. كمان الفوتر موجود زي ما هو، فانت برضه هتاخد الجزء بتاع الفوتر ناخده بقى كامل كنترول سي، وهنيجي هنا كنترول بي هتروح بالظبط. دي النتيجة اللي انت المفروض تشوفها. بس كده، ان شاء الله الحلقة الجاية هنكمل باقي الصفحة دي وهنخلص برضو الصفحة دي، يعني هنكون كده خلصنا، وبإذن الله برضو هنجمعهم كلهم في فيديو واحد للناس اللي هي هتكون حابة تشوف الديزاين كله في فيديو واحد ومش بتمل يعني من الفيديو الطويلة. حابب أفكرك لو دي أول مرة ليك معانا هنا في القناة ما تنساش تشترك وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.